كنعرفوا بعدا بالشخير. اكيد الشخير هو واحد الضجيج اللي كيصدر عن الانف والحنجره اثناء النوم. نعم وكذا تعريف بسيط والجميع كيعرفوا. شكون هما الفئات العمريه اللي كيصيبها اكثر؟ الشخير كيتزاد مع السن. نعم. علاش؟ حيت السن ارتخاء العضلات، واشاك فوا تنقولوا ارتخاء العضلات ولا اي مشاكل في المجرى ديال الهواء، دخول هذاك الهواء هذاك الاكسجين يعني من الانف حتى الحجاب الحاجز اللي هو الديافراغم كيقدر يعطينا الشخير. نعم. دونك يعني جميع الفئات العمريه كيتزاد مع التقدم في السن. ممكن نشوفوا عند اطفال ولا عند رضع كيف قلتي في المقدمه ديالك. مشكله اللي هي مشكله اجتماعيه اللي كتاثر على الشريك ديال الغرفه ديالك. صح. وكيتسمع دونك يكون عنده تاثيرات، كيقدر يكون عنده مشاكل نفسيه من بعد. اكيد. دونك هذاك الشيء علاش الاهميه ديال هذا الموضوع هو اننا طرحناه. نعم كيف قلتي فعلا كيكون عنده واحد بزاف الناس كتحس بالحرج، يعني انك تلقاي ناس كتقول لك لا ما نقدرش انا نبات عند شي حد او لا هذا فعراضه خاصني نرجع لداري لان ما غرضاش ان شي واحد يقول لي راه صوتك مقلقني او لازعجني. ولكن حنا ما كنكونوش عارفين راه باللي تقدر تكون حاله مرضيه. تقدر تكون حاله مرضيه، وحنا بزاف المرضى تنشوفوهم في الفحص وتنقول لي انت كتشخر. تيقول لك لا ما يمكنش انا نكون كنشخر. كتقول ليه وسول الشريك ديال الحياه ديالك ولا الشريك ديال الغرفه ديالك. فبعض المرات عاد ملي كيسولو كيقول لي راه تنحشم نقول لك راه كتشخر. نعم يعني حنا دائما كناخذوا هذه الكلمه هذه اننا دائما في اطار الحشومه، واننا ما كنقدروش نقولوا لواحد راك لا راك كتشخر او لا هو يقدر يرضى بها، مع انها كيف قلتي عندها مسببات وعلامات. قلتي كاينين هاد الناس اللي كتقولوا لهم الوقت اللي خاصهم يجيو يشخصوا فيه، فاشنو هي العلامات اللي كتقدر تستبق هذا التشخيص واللي على اساسها ان الانسان خاصو يمشي يشخص؟ كيف قلنا في الاول الشخير في حد ذاته في الاول ما تيكونش مدعاة لان المريض يجي لزياره الطبيب ويشخصه. شنو هي العلامه المهمه اللي كنقولوا للمريض يجي يشخص عليها، ولا هو ولا الشريك ديال الحياه ديالو كيقول لي خصك تمشي دوز؟ هو توقف التنفس الانسدادي النومي. نعم يعني اثناء النوم. وهنا كيكونوا علامات غير مباشره هما اللي تيقولوا لنا راه هذاك السيد راه يقدر يكون عنده واحد توقف التنفس الانسدادي النومي. كمثال كتكون الالام في الصباح، كينوض راسو ضارو، كيجي نعاس بزاف النهار، كيكونش عنده التركيز، تقدر تكون عنده العصبيه، كيحس براسو بحال ما نعش، كيكون عاوتاني كيقدروا يكونوا حتى حوادث السير. واحد السيده كيكون غادي تيسوق فهمتي حتى كيدير واحد الحادثه ولا هذا ما تيعرفش. كنقدروا نشوفوا حتى عند الاطفال اضطرابات سلوكيه، مشاكل في التركيز، مشاكل في التحصيل الدراسي، لانهم تيشخروا في الليل ما تينعسوش مزيان، تيتوقف لهم التنفس. دونك هذه من بين العلامات اللي تتكون عندنا. نعم علامات اللي ماشي بالبسيطه، لان قلتي كتقدر تودي بالحياه ديال الناس ملي تنتكلموا على الحوادث وغيرها. كاين اللي كيكون عندهم ارتفاع الضغط الدموي، كيحسوا بالالام في الصدر ديالهم في الليل، تينوضوا فهمتي تيكون واحد الشخير مرتفع. علاش هضرنا قبيل على الحده ديال الشخير؟ شخير عادي شويه هذا ماشي مشكل، ولكن واحد اللي عنده الشخير واحد الحده عاليه اللي كديرونجي اللي حداه صافي يقدر يكون عنده واحد توقف التنفس اثناء النوم. نعم غنشوفوا هذه الامور او مازال معك دكتور، غير وناخذ مكالمات دائما. الشخير قلنا انه حاله كتجي للناس وتقدر انها كتبين لكم من خلال التشخيص ان هاد الناس يقدر يكون عندهم داك التوقف ديال التنفس اثناء النوم ديالهم. وحنا هضرنا على الاعراض المصاحبه اللي كتبان من الصباح او هذا في طول النهار، العصبيه، المشاكل السلوكيه، مشاكل في التحصيل الدراسي بالنسبه للاطفال. صح. واحد تيفيق الحلق ديالو جاف الصباح ناشف فيه الحريق ديال الراس ويلا فاق، كيحس براسو بحال ما نعش نهائيا، كيمدقدق، كيجيه النعاس بنهار. صح. بعض المرات حتى مشاكل في السياقه، قلنا المشاكل ديال حوادث السير. كاين مشاكل الناس اللي كطلعهم الطونسيون في الليل، كيضرهم صدرهم في الليل، كيكون عندهم حريق في الصدر في الليل حيت التنفس ما تيكونش مزيان. بالنسبه لهذا التوقف في التنفس ولا سيندروم دابني دو سومي، الواحد تيكون كيشخر واحد الشخير مرتفع ويليه واحد الهدوء. نعم. وعلى اثر هذاك الهدوء اللي هو مصاحب لهذاك التوقف التنفس، سواء المريض كيفيق
ولا كيشخر واحد شخير مرتفع عاد كيفيق ولا كيشق. نعم. دونك هادشي باش كنعرفوا بحال اللي كنقولوا بحال اللي كتشرق كتحسي بحال الانسان كيتوقف ليه التنفس وكيفيق. نعم. دونك هادو ملي داروا الدراسات لقاو بانه الاغلبيه هادو اللي عندهم توقف التنفس كيكون عندهم على الاقل واحد 5 دقائق كل ساعه تيتوقف فيها التنفس. نعم. يعني واحد المده مهمه اللي غيقدر يكون عندها واحد التاثيرات وواحد المضاعفات اللي غنهضروا عليهم من بعد. اكيد. غير ناخذوا المكالمات ديال سناء من الفقيه بن صالح. سناء السلام عليكم. السلام اختي لاباس؟ مرحبا. تفضلي سناء، ارفع غير الصوت ديالك شويه. خويا كتسمعني تسمعيني دابا مزيان؟ كتسمعك اختك. مرحبا. كنبقى كنهضر معاك شي مرحبا تفضلي. بغيت اختي نسول الدكتوره على حسب سمعت على حسب تيجيني انا كنتخنق والشخير بزاف، عاد كنشخر بواحد الطريقه تيجريو عليا انا كاع من البيت تيقول لي تشخر بزاف. شحال السن ديالك؟ شحال في العمر ديالك؟ شحال في العمر ديالك سناء؟ انا عندي اختي 36 سنه. نعم. سناء الوزن كي داير؟ الوزن ديالي عادي، عندي تقريبا شي 56 هكاك، والطول ديالي قصيره ما طويله. عندك السمنه في البطن ديالك؟ شويه ماشي زعما شي سمنه، ما عنديش سمنه، شويه كرشي خارجه ولكن ماشي كاع داك المهم شي سمنه ما عنديش. نعم. داكور. عندك شي مشكل في النف ديالك، في الحلق ديالك؟ عندي كنتخنق انا مثلا تيتحبس ليا النفس هكاك ودنيا تيصفرانه متبعه. دابا نيت مع اختصاصي ديال الودين. عمرو دار لك شي كاميرا؟ دار لك المنظار؟ لا تيشوف ليا غير بهذوك وتيعطيني الادويه. نعم. قال لي ما تتبان ليناش الشبكات ما تقاس لك وهذا الشيء. لا كنهضر على الشخير. عمرو دار لك الكاميرا الحلق ديالك؟ لا ماني دوزت على الشخير. نعم. نعم. على ودنك قول لي يا سناء واش الشخص اللي قال لك عندك طانين اشنو قال لك عندك في الودن؟ قال لي عاد تبعي الادويه حيت انا اصلا وصيت ليا تحت على ودنيا. قال لي غادي تبعي الادويه وعندي واحد الصباع في ودني، داك الصباع بحال كلشي تيجيني فيه الصباع. نبغي نسمع لك دابا وتيجيني الصباع بحال بزاف ديال الناس تيهضروا. واضح السؤال ديالها؟ واضح السؤال ديالك سناء. شكرا لك بزاف. بالعكس مرحبا من جديد. مرحبا بكل المستمعين والمستمعات دائما على شدا FM، واكيد مرحبا بالاسئله ديالكم. اليوم صحه الانف والاذن والحنجره رفقه الدكتوره ليلى رفيق. كنتكلموا على الشخير اللي شفنا ان كاين بزاف ديال العوامل وبزاف ديال المسببات ايضا. الناس تبغي تعرف، تكلمنا على الشخير هو واحد الصوت اللي هو كيزعج. بعد ما كيزعج الانسان اللي كيشخر، بعد ما كاين الناس اللي كتسمع الصوت ديالها، وكاين الناس اللي ربما الشريك، وهذا كاين الناس اللي كتقول لك انا كنعرف راسي. نعم. جمال ميكرو. اذا كاين الناس اللي كتقول لك راه كاين الناس اللي كتعرف راسها كتشخر، في الغالب ما كيحسوش. نعم. فهمتي. الشريك هو اللي كيكون كيعاني والشريك هو اللي كيجيب هذاك الشخص الاخر باش يدوز. نعم. دونك شريكة الغرفه ولا شريكة الحياه. هنايا ملي تكلمنا على ان كاينين حاجات اللي من ضمنها التوقف ديال التنفس اثناء النوم، وهذه حاجه اللي هي صعيبه. قلتي على الاقل كتبقى واحد 5 دقائق كل ساعه. دونك راه الانسان كنقولوا راه ما ترجع الى صح التعبير ديالي. دونك هنا شنو المسببات اللي كتخلي، شنو الحاجات اللي كتخلي ان هذا الشخير يكون، او هذا الشخير الحده ديالو تختلف من شخص لشخص؟ قبل ما نهضروا على المسببات غنقول امتى يجيو يزوروا الطبيب. واخا عند البالغين جميع هاد الاعراض اللي قلنا اللي كيحسوا بها الناس من بعد الصباح وهذا كتستدعي انه يزور الطبيب. عند الاطفال ما كنتسناوش، كنسمعوا الشخير صافي هذاك الوليد عنده مشكل في النيف ديالو، عنده جلود، عنده حلاقه من ضاغطين ليه على الحلق ديالو، دونك كنجيبوه يدوز. دونك هذه علاش بغيت ناكد الاسباب كيف شرحنا. هذيك الفيزيولوجيا ديال الشخير، اي حاجه كتعيق المجرى ديال الدخول ديال الهواء من النيف للحجاب الحاجز تقدر تعطينا الشخير. نعم. مثال، عندنا مشكل في القروش، عوج، عندنا جلود، عندنا هذوك القرنيات اللحميه ديال الانف كبار يقدروا يعطيونا الشخير. نعم. عندنا الها يكون طويل، الها الوسط يكون طويل يكون سميك يعطينا الشخير. ولا يكون رخو كذلك يعطينا الشخير. الناس اللي عندهم السمنه، وهنا كنهضروا على مستوى الرقبه، حيت السمنه كتعطي واحد الانسجه زائده على مستوى المنطقه الخلفيه للرقبه.
اللي مع الناس كينعسوا هذا كتسد ليهم هذاك الحلق ديالهم، كيتسد كيعطيش خير. كاين كذلك المستوى السمنه اللي كتعطي دهون زائده على مستوى الحجاب الحاجز اللي هو لو ديافراغم، حتى هو مع النعاس كيعطيناش خير. كذلك اللسان كبير، الناس اللي عندهم لسان كبير، وداكشي علاش سولت السيده قبيله واش دارت الكاميرا، كنديروا كاميرا باش تنشوفوا لسان كبير. الا كان لسان كبير كيطيح مع النعاس، كيطيح اللور والواحد كيبقى يشخر. الناس اللي كتستهلك الكحول بكثره، المدخنين كذلك. كاين كذلك الوضعيه ديال النوم، النوم على الظهر. داكشي علاش كنقولوا الناس اللي كيشخروا ينعسوا على الجنب ديالهم، وحتى هي في السنه ديالنا على اليمين. فوالا، دونك من الاحسن نعسوا على الجنب ديالنا ماشي على الظهر ديالنا، لاننا ملي كنعسوا الظهر ديالنا كيرتخيو العضلات، كلها كترجع اللور. فوالا، كلها كترجع اللور، هادشي كيعطيناش خير. كاين العامل الوراثي حتى هو، دونك لقاو بانه كاين عامل وراثي، كاين ناس اللي كيشخروا، عائلات كيشخروا. دونك هادو من الاسباب. هادشي كيتورد سبحان الله. دونك كاينين الناس اللي هما في جيناتهم انهم من غير هاد العوامل يقدروا يكونوا كيشخروا، لان الوالدين ديالهم او هذا التاريخ العائلي، العضلات في كل شيء، المكونات ديال الجسم ديالهم. نعم. دونك شفنا بزاف ديال العوامل اللي كتأدي. كاين عوامل سبحان الله اللي نقدروا نقولوا كيتحكموا فيها الانسان من خلال السمنه وغيرها، ولكن كاين عوامل اللي هي نقدروا نقولوا تفصيلات ديال الشكل ديال الانسان. ملي كنقولوا اللسان كبير، ملي كنقولوا لها، ملي تنقولوا هاد الامور، فوالا التكوين ديال الانسان ما يمكنش هنايا. وكاين كذلك الحرمان من النوم. الا لاحظتي ما كنتيش ناعس مده طويله، اللي كتنعس كتشخر. يعني الا الانسان كان عنده داك الارق او ما كانش كينعس، النهار اللي كينعس كيشخر. علاش؟ حيت العيا الشديد حتى العضلات كيعيا وكيرتخيو هذوك العضلات ديال الحلق، هادشي اللي كيعطينا شخر. نعم. حتى نشوفوها حتى في المرض، بعض المرات الناس ملي كتمرض، يعني كيف قلتي ان الانسان مثلا ما كيكونش ناعس او لا هذا، ولا كينعس في وضعيات اللي هي ما مزياناش. هنا ملي تكلمنا دائما بزاف الناس كتربط الشخير ايضا بالوضعيات ديال النوم. كيف قلتي الناس اللي كتنعس، حنا كنقولوها كتنعس عوجه، او لا كتنعس على خديه عاليه، او لا خديه اللي كتكون قاصحه، او لا حتى كيف قلتي على الظهر. حتى لهنا مزيان. اجي نرجعوا للوليدات. الوليدات اللي كنقولوا حنا ديما كنقولوا الشخير تيكون عند الناس الكبار. كنا شحال هذه كنا كنقول لا غيرنا الفكره. غيرنا الفكره لانه عرفنا الفيزيولوجيا ديال الشخير. اي حاجه كتبلوكي لك هذاك الدخول ديال الاكسجين تعطيك الشخير. نعم. فملي ولينا نشوفوا عند الوليدات الصغار، هنا اجي نركزوا عليها بشكل كبير. قلتي تما الانسان ما يصبرش، خاصو يمشي يشخص. شنو هي الحالات اللي كتقدر ان فعلا تخلي الوليدات ديالنا يشخروا، اولا الرضع؟ اليوم كنشوفوا الرضع كيشخروا، واحد الرضيع كيشخر يعني عنده مشكل في التنفس. وهذه بالنسبه للرضيع تتكون اسهل، لانه الام كتشوفه مع الرضاعه ولا هذا كيتخنق ولا فوالا كتحس به لان كتكون قاطعه. اي حاجه كتخنقوا اثناء الرضاعه ديالو خصنا نمشيو ندوزو. كتشوف طبيب الاطفال وهو كيوجهها. وتيكونوا باينين اون جينيرال. بالنسبه للوليدات اللي يلاه كيتزادوا هذا، راه كاين حتى المشاكل الخلقيه على مستوى المنطقه الخلفيه ديال الانف. خصنا نتاكدوا واش مسدوده واش ما مسدوداش. وطبيب الاذن والانف والحنجره كيدير له تيست، كيقلب تما كيشوف هذاك البلاصه واش مسدوده، واش حابساها شي الحيمه، شي بلوكاج ولا شي غشاء، وهو كيقول للعائله مناش هذاك الشخير. نعم. كاين حتى المساله ديال الجلود عند الناس كاملين كتسبب. بطبيعه الحال عند الاطفال هما الاولين كاين هذوك الجلود ديال المنطقه الخلفيه ديال الانف تيكونوا كثار. الامهات كاع عارفينهم، صح. هما والحلاقم. كيف قلنا اي حاجه كتسد المجرى ديال الاكسجين، كتخليش الاكسجين يدخل. واحد الحلاقم كبار، واحد جلود ضاغطين على المنطقه الخلفيه ديال الحلق، ما غيخليوش الاكسجين يدوز. اللي ما تيدوش تتكون واحد المقاومه كتصدر هذاك الصوت. يعني هذوك لي ميسكل كيهتزوا كيعطيو هذاك الصوت ديال الشخير. نعم. مازال غنشوفوا امور اخرى، ونشوفوا ملي كيوصل الانسان للمرحله ديال التشخيص كيفاش كيتم التشخيص، واكيد واش كاينه طرق ديال العلاج. واكيد مرحبا بالاسئله ديال المستمعين. قبل نشوفوا عوامل الخطر، شكون هما المعرضين اكثر. نعم. حتى قبل فاش سولتك على الرجال وعلى النساء، مازال نرجع للمساله هذه نشوف علاش الرجال اكثر من النساء. نشوف هذه المساله هذه ونشوف نقاط اخرى. دائما رفقتك الدكتوره ليلى رفيق وكل المستمعين والمستمعات. اكيد مرحبا بالاسئله ديالهم مازال على 0522 36 05 36 على شدايف فما. دابا